كمتو فيسبوك ونزرعكمو دكتور دبرسيون قبر ميكائيل بريزيدنت جيروم كمون كيروس حاجوس عفقواي محرات برها مخت العفقواي جيروم مريض الله غير مريض الله بيت مغري تجراي بيت مغري تجراي زيخ قبر كله توم مخنياتات بدم بتزرزيروم سئلي نبرن برقص أو بزحات كرعي زلوهم قديات الله زياتهم نقص علي من الباش تزغصل مخاتنا انتهي كمسل يخيل زبلون ببقزيو ببقوانو نحنا زمسل الناس تواصل دا قبرنا غنكلينات حبرت سوونكم اندار الدفخر كخللو حد عبي خنا امنو اللي زلنا قصر حدا او زخن رئي زلنا دكتور دبرسيون بريزيدنت خوين ممراسو وي كيروس حاجوس عفو قوائي مخانا وي معرت برها مختل عفو قوائي مخانا يكون انت زينا خون زلو زينا هزبن دحر مريص بتوكلتو مدقافي حد عبي نجر نسي ديمقراسي ناي تجراي اتحقق منقصنا إثيوبيا ونزولو حقق منقصنا تجراي ونزولو majority votes minority rights لزخنا حزي هزو مريص الله بيت مغرب مريص الله حد تجراوي نابزيئة انت عين دروب يخقبر زخل أستواص يخقبر زخل نابزيئة انت يزبليو كن حاسو زلنا حدا غمزو نحاسو دقنوش نزل تجراوي كحاسو زل وزي ስለዚህ ናብዚ እንታይ ኣስተዋፅኦ ንግበር ሓደ እንዲ ዝኾነ እታ ወንበር እታ ናይ ፕሬዚደንት ኣፈ ጉባኤ እውን ሓደ ተዝተረፈ ሕዚ ኣፍተን ካቢኔ እውን 20 ገለን ካቢኔ እዮም ክምረፁ መዓት ሰብ ኣሎ ክኸውን ዝግብኦ ጥራሕ ዋይዝሊ ነታ ቢሮ ዝኸውን ሰብ ብትክክል ምምራፁን ዘይምምራፁን እዩ ከረጋገፅ ዘለዎ እምበር እከለ ኾነ እከለ ይኮነን ኣይኮነን ቤት ምክሪ መሪፅ ኣሎ ኣብቲ ቤት ምክሪ እንተኣሚንካ مملاس بيت مغري انت امين نالو حد بيرو كما يقرا واقري مص زبل كعا بيت مغري اسايمنت يو والله ن دكتور دبرسيوني تو اسايمنت توهو زلو كابيني خاص تخاخيلكا بهصوص حصيروان كابيني خاص تخاخيلكا كابيني خاشمكا تمصخت كللكا تباهيلو ابزي زنبر بروسس امانيل اسفا اتموشن اقريبو كل تقبلوه تعبي نجر زينا هنرد زلنا أماني لسفات موشن قريبو كله تقبلوه حليفو نمنتاي ناوغزيا محدار آتينا 5 نورنا زبل دكتور دبرسيون قريبو ازيون كله نتسند ريوس ديو حليفو حار اتمرس اخمي كايد زبل فتله زقربته 5 نوراي بيت فردي ناي حلاف خمس رعهمو كمرص كم زلوو عفقوا خمرص كم زلوو اقرب عفقوا خم يمرص زبل زنبره مالتيو كيروس حاجوس كتمرص كلا عفقوا خوينا كتمرص كلا حتى حتيت نيري بيت فردي حتيت وزن ورا خمي تعفقوا زنبره كمي جيرو يو زغير زل زبل كلاريفيكيشن حتى ييلو خمس نبرس ون كلاريفاي كم تجبرلو دحريو كم حل كم دخاله يوتو ناي كونستري وزلهم مالتي ازيو خون كله حتى حتيتو كلاريفاي تغيرلو بدنبي دحريو تعفقوا تعتمرص تعفقوا اتو بيت فردن كوينم كعا نتا مقتل امري صملو مالتي اوريدي بزي عين الدرجه يخيدو تري وزلهم دكتور دبرسيون قبر ميكائيل ون كمزيو محلو فصيمولو ابزو مرص ازيو كلته تعقبو نيرن كلته تعقبو كلته دمص تعقبو نيرن اذن كلته دمص تعقبو اوريدي مالت توزن ورا خابز كله ناي بيت مخرا ابالس كلته تعقبو طراح ينزلوا مالت دارغا بمولو تمريصلو مالتي بمولو دمص تمريصلو مالتي ناي كيروس حاجوس ون كمو مختل زنبرت نمنتاي زي كونت اتو عفقوا ايخ نمنتاي زي كون زولو محتاتو بيت فردون بتعم زقرمي مالت صبو ناي ديمقراسي خيدي حزي اتوم صلاتي كحنكلنا زدليو توم صلاتي كحالكنا زدليو اوريدي تزغبروا يغبروا ولو تنقميتون غبروا زخلو غبروا يوم
ዲሞክራሲና ግን ደስ ይብልና ይባሓቂ ከምዚ ምግባሮም እቲ ቤት ፍርዲ እውን ሕቶ ምሕታቱ ንምንታይ ቱ ዝነበረ ኣፈ ጉባኤ ዘይቀፀለ ዝብል ሕቶ ኣብ መድረክ ምሕታት ምኽኣሉ ናይ ዲሞክራሲና መለክዒ እዩ ናይ ዲሞክራሲና መግለፂ እዩ ዝብል እምነት ኣለኒ ንሱ እንድሕር ዘየለ ሓደ ንትምህርቲ ከይዲ እዩ ኣነስ እኳ ከይዲ ዕዮ ይኽእል ነይረ እቲ ቬቲንግ ፕሮሰሶም ከመይ እዮም ከይዶሞ ዝብል ግን ባዕሎም ስለ ዝፈልጥዎ ዝኸድዐ ሰብ እውን ስለ ዝኾነ ናብ ትምህርቲ እውን ስለ ዝኸደ ብዙሕ ሪዝን ክቐርብ ይኽእል እዩ ተዘቕረብዎ ብዝርዝር ኣይረኸብናን ነገር ግን ከምኡ ሓቲቱ ከም ዝነበረ ምኽትል ከ ንምንታይ ዘይኮነ ተባሂሉ ምኽትል እውን ብሕማም ከም ዝተረፈት እዩ እቱ ዘለን ሓበሬታ ስለዚ እዚኣቶም ብደንቢ ሪዝናውት ምስ ተገበሩ ናብቲ መረፃ ተኣትዩ ተሸይሞም ኣለዉ